نيجي بقى للنقطه اللي بعد كده وهي التدريب والتطوير. ايوه في الاداره دي ايوه طبعا اللي هي بقى العمود نفسه صحيح. اللي بتقوم عليه كل اللي احنا اتكلمنا عليه. يعني صحيح. احنا اللي احنا بنتكلم عليه ده الجزء طبعا اللي عندك اللي هو مهم جدا اللي انت بتكمل عليه جزء الموارد البشريه. صحيح. والجزء يجي عندك الجزء اللي هو العمود الفقري بتاع الاداره، مظبوط. هو بقى التدريب والتطوير في ناس اوريدي عندك. صحيح. يعني ناس خلاص هم موجودين جوه الشركه، فانت بتحط خطط التطوير والتدريب ليها. طبيعي. نرجع بقى اللي احنا قلناه من شويه عشان هو كله مربوط ببعضه بالظبط. ما انا عشان كده واخدها أيوة. بالتسلسل ايوه ده. بالظبط. احنا قلنا بنعين بناء على حاجات تقنيه وحاجات سلوكيه وحاجات كومن اللي هي المشتركه، صح؟ ده نفس الموضوع. لما بنيجي نحط البلان بناخد دول في الاعتبار وبنقسمهم على حسب الوظيفه. يعني بناخد مثلا الفانكشن بتاع السيلز مثلا اللي هو وظيفه السيلز من اولها لاخرها، ناخد الافتر سيلز من اولها لاخرها وهكذا، ونبتدي نحدد الكفاءات اللي مطلوبه تقنيه سلوكيه وكومن لكل فانكشن من دول بالطول كده، من اول بدايه الوظيفه الاولانيه الاساسيه في مجال المبيعات لحد الجي ام ليفل. تمام. كل واحده من دول بنقول دول الحاجات التقنيه اللي لازم يعرفهم، دي الحاجات السلوكيه اللي لازم يعرفهم. تمام. ونبتدي نعلم الشخص على ده وعلى الليفل اللي بعديه بس. طيب انا بعلمك الليفل الحالي عشان تبقى انت ناجح في شغلتك الحاليه. طب ايه الليفل اللي بعديه عشان اجهزك تبقى بوتنشال؟ يعني ايه بوتنشال؟ تبقى جاهز ان انت تترقى للليفل تاخد السلمه اللي بعدها في السيره الذاتيه. هي يعني دي. لازم تبقى برو اكتف زي ما احنا بنقول، نخليها من الاول، ما تستناش لما يبقى في وظيفه وبعدين تطور الشخص، لا تجهزه لده. فده بنعمله لكل وظيفه، موضوع كبير جدا. تمام. ده رقم واحد. رقم 2 بنخش في حاجه تانية كبيره جدا واحنا بنطور برضو الكلام ده كله، ان احنا بنشوف الفوكس بتاع الشركه نفسها. كل براند ليه تركيز معين في كل سنه. يقول لك انا السنه مثلا اللي جايه 2026 مثلا ان شاء الله انا تركيزي هيكون على الكذا والكذا والكذا. تمام. هتاخد دول انت وتحطهم في الاعتبار انك تجهز الناس ان هم يقدروا يمثلوا ده جوه الشغلانه بتاعته ايا كان وظيفتك ايه. على فكره لازم تاخد بالك من الحته دي. يعني مثلا تخيل مثلا لو الشركه قالت لك انا اتجاهي 2026 مثلا الاي اي مثلا، قول لي كده مفيش وظيفه الاي اي مش هينفعها، اي وظيفه بس كده. فده اللي قصدي، يبقى انا كده لازم الاي اي، ولكن حجم الاي اي او معلومات الاي اي لحديها لحد لسه في الاول ما بيستخدموش كتير لسه غير بيحمي. لما ايوه برافو عليك. فهي دي، فدي بنسميها البروفيشنسي ليفل او المستويات قدرتك على استخدام الكفاءه دي. هل انت محتاج تبقى اكسبرت فيها محترف ولا محتاج تبقى عندك شويه مبادئ؟ وده بنحطه فعلا في التقسيمه، بيبقى شكلها كمان لطيف جدا، بتبقى جدول كبير كده كل وظيفه مطلوب منه ايه، الكفاءات مستواها عامل ازاي، بيبقى شكلها كمان في الاخر لما تيجي تتكلم بيها يبقى انت مش بتقول حاجه بناء على احساس، لا بناء على ده. فدي تاني حاجه بنركز برضو عليها. تالت حاجه بنركز عليها برضو الدايركشن بتاع الشركه بقى، مش بتاع البراند. خلي بالك الموضوع برضو زي ما قلت لك احنا في ده وده. الشركه بقى اللي واخده الموضوع. يعني مثلا لو رجعنا مثلا لموضوع المثال بتاع تويوتا والفطيم اللي احنا قلنا من شويه، ده تركيز ايه؟ تويوتا مثلا. نيجي بقى نمسك للفطيم، طب الفطيم عايز ايه؟ فهمت الفكره؟ فناخد ده في الاعتبار ونجهز موظفين الفطيم، ودي بتبقى حاجه على مستوى المجموعه بالكامل. لكن اللي قبليها كانت على مستوى موظفين تويوتا بس، وبنعمل نفس التمرينه ديت بنعملها مع لكسس مع هوندا مع كذا. فهمت الفكره؟ فدي برضو بتبقى حاجه ثانيه مهمه جدا. رابع حاجه والاخيره اللي هي بتبقى حاجات ليها علاقه باسسمنتس. يعني ايه اسسمنتس؟ تقييم. تقييم مثلا للشركه. لقينا ان في مثلا الشركه دي محتاجه تعمل لها ترانسفورميشن، محتاجه نعرف ان هي بيهايند مثلا قديمه قوي في حاجه معينه، او ان هي جديده متطوره في حاجه معينه، فمحتاجين ان احنا نساعدها ان هي تتطور في حاجه تقنيه، تتطور في حاجه من ناحيه برافو. المهنيه من او ناحيه المهارات بتاعه الناس اللي شغالين بالظبط. او ممكن تلاقيها ضربت على طول في الليدرشيب، في القياده فوق، في التوب مانجمنت فوق. يقول لك مثلا ايه، ان انت التوب مانجمنت دول لازم مثلا عندك فيهم مشكله جامده جدا، وطبعا دول اهم ناس، لان انت اي تغيير بيجي من فوق لتحت ما بيجيش من تحت لفوق. يعني ايه بيجي من فوق لتحت؟ يعني لازم الاداره العليا اللي فوق هي اللي تسوق وتقود التغيير ده وتنزله للناس اللي تحت، فالناس اللي تحت تبتدي تتقبله. لو انت شفت مثلا، عارف كده لما احنا بنقول حتى في حياتنا الشخصيه، لما تلاقي واحد بينصحك يقول لك ما تعملش كده يا ابني وهو كبير وهو بيعمل ده، فاهمني ازاي؟ فتلاقيك تضحك تقول لنفسك، تكلم نفسك الاول. هي نفس الفكره. لما تلاقيه هو بقى رول موديل، مثال كده قدامك يحتذى بيه زي ما احنا بنقول، هتلاقيك انت ماشي وراه من غير ما هو يكلمك اصلا، لان انا بعمل اللي بقول لك عليه. لكن لو تحت بدأ التغيير من تحت، ده بياخد وقت كتير جدا من الناس. عشان كده حتى بنصح الناس اللي هي بتليد التشينج وتخش في اداره التغيير والكلام ده كله، ان هي تبدا من فوق، من فوق، ما تبداش من تحت. تبداش تقول لك انا هنشتغل من تحت على الناس الاولانيه دي الفرونت لاينرز، نبدا بالتغيير، هتفشل.
كان الاسبوع اللي فات كنت بتكلم مع مدير تنفيذي تمام لاحد المجموعات، تمام بدون ذكر اسامي يعني، تمام فهو ماسك كذا بلد، كويس. فبيقول لي انا عندي كارثه في بلد معينه. فقلت له ليه؟ مع ان انا عارف ان هو مش، قال لي ما هي المشكله ان هو مش حاسس ان النتيجه قليله وانا عايز اطور. تمام صح. قال لي دي لوحدها طبعا كارثه. طبعا قال لي انا مجرد ما حسيت ان هو مش حاسس طبعا وبسال الناس عنده كله مبسوط. طبعا. قال لي فهو واصلين لمرحله الاكتفاء ان هو احنا كده تمام. مظبوط مظبوط. قال لي دي في حد ذاتها لما تيجي تقارن مثلا، يعني هو ايه اللي اعرفه، بيقول لي انا لما بقارن البلاد وبعضها في ناس تانية عنده خطه تطوير وشايف ان عنده صحيح. كذا يعني. صحيح. قال لي لكن لما بتكلم مع حد والاقي ان هو لا تمام، هو شايف ان الدنيا حلوه، ده كده كارثه. انا صحيح. كده عندي مشكله. دي كبيره جدا. هي دايما في التشينج مانجمنت او في اداره التغيير دايما هتلاقي عندك حاجتين بيتعملوا قياس على فكره وليهم تقييم واسسمنتس. تمام. بنسميها الريدنس اللي هو الجاهزيه نفسها، ان انا جاهز وان انا اتغير. طب هتقول لي ان هو عنده يعني مقومات، ممكن يكون هو شخص اولد سكول بقاله 30 سنه بيعمل الموضوع ده، يقول لك طب انا اغير ليه؟ ما هي ناجحه وزي ما انت قلت كده، ما احنا شغالين كويس. وتاني حاجه بنقيسها الحته بتاعه الوعي اللي هو السيلف اويرنس، ودايما دي بنعملها نعرف الناس عشان الشخص يفوق ان هو يفهم ويدرك ان انت عندك حاجه محتاجه تتغير. ده برضو بيقابل لك مشكله. عشان كده قبل ما تطبق لازم تخلي الاثنين دول جاهزين الاول عندك، عشان بيبقى وراهم سبب اساسي ان الناس كتيره للاسف اول ما تقول له انت محتاج تغير كذا، اسالها لاي حد حتى الناس اللي بتسمعنا دلوقتي، قول لهم كده على فكره انت محتاج تغير سلوك معين، هتلاقيه بيدافع. اول حاجه يقول لك ليه؟ ما انهي سلوك يعني؟ هتلاقيه خدها بشكل كده يعني فاهم. تيجي تقول له يبتدي يجاستيفاي، يبرر لك هو بيعمل كده ليه. هو انت ليه خدت ان التغيير حاجه وحشه؟ التغيير دوت اللي الناس كتير جدا بتعمله انك بتغير عشان تبقى افضل، ده مش معناه انك وحش، انت كويس جدا بس هتتطور. كنت بشبهها بمثال بسيط، تليفوناتنا كلها فيها سوفت وير صح، اوبريتنج سيستم. طيب لو جت مثلا شركه زي شركه ابل مثلا، تمام، جت نزلت الايفون مثلا 17 الجديد ده ونزلت فيه سوفت وير جديد اللي هو 26 ده مثلا، خلاص. طيب دلوقتي هم عارفين دلوقتي ان ده احسن سوفت وير للتليفون ده النهارده، خلاص بقى لحد السنه الجايه لما ينزلوا بقى التليفون الجاي ما يعملوش ابديتس السوفت وير، صح ولا لا؟ بس انت شوف انت ريجولاري بتعمل له كام ابديت؟ كتير، ماينور وميجر والكلام ده. ليه؟ عشان يادابت التغيرات او يبتدي يتاقلم على التغيرات الجديده، ويقول لك عشان كذا، وبيكتبهم لك على فكره، يقول لك احنا في كذا وفي كذا وفي كذا، في مشاكل لقيناها بنفكسها، وفي حاجات طورناها عشان انت تتبسط. فبيعالج حاجتين. لو ما عملش كده هيبقى هو اوت اوف ديت. ما هو ده جزء من النضوج. ايوه أيوة. وازاي انت تتقبل صحيح ان انت توسع مزبوط. مدارك المهارات حتى بتاعتك. طبعا. ازاي تقدر تدايجست او تقدر طبعا. تهضم طبعا اللي انت بتاخده من مهارات جديده وتكتسبها طبعا. ازاي. طبعا. هي دي اهم حاجه. وهو ده التفسير اكتر ناحيه اللي انت بتقوله، هو 100%. النضج نفسه حتى انا كبني ادم على المستوى الشخصي قبل المستوى المهني. طبعا. لان انا مش هتعرف اتغير واتطور مهنيا الا لما انا كشخصيه طبعا اقدر استوعب ده. طبعا. ولو انت ما بداتش بيك انت، هي عشان كده السيلف اويرنس دي كي. لو انت مش مدرك ان التغيير ده اول حاجه ان انت محتاجه، تاني حاجه ان هو الحاجه ايجابيه، نتيجه ايجابيه. انا وصلت بيا المرحله دلوقتي لما بتكلم مع اي ليدرز او اي حاجه في اي حاجه جديده، فاهمني ازاي؟ لازم اقول في الاول على فكره اللي احنا بنعمله ده عشان حاجه ايجابيه. لان دايما انت اكيد عارف الموضوع دوت، اول ما تقول يلا يا جماعه عشان هنعمل اسسمنت للموظفين، يقول لك ده هيرفدونا. ايوه بالظبط. فاهم. لسه كنت اقول لك مين قال رفض؟ ما في هنعمل يا استاذ انا عايز اعرف. أيوة عايز أعرف. احنا واقفين فين؟ لا وهتلاقي فعلا وراه بروجكت مدفوع فيه ملايين عشان تطويرهم للاحسن. يعني في الاخر العائد فعلا ايجابي جدا، وفي منهم بيتعملوا اسسمنت عشان يترقوا. انت فاهم قصدي ايه؟ يعني فعلا النتيجه منه هتبقى ايجابيه جدا، بس هو اول حاجه في مخهم يقول لك بس مصيبه هنترفد، وتلاقيهم قلقانين ويكلموا بعض ويطلع اشاعات بقى ويطلع بلاوي. فانا بقيت من اولها اقول لهم اول حاجه عشان نتفق ده النتيجه بتاعته ايجابيه، وهتستخدم في حاجه ايجابيه ليكوا على فكره، تمام؟ فدي اول حاجه. تعالوا بقى ناخد تاني حاجه، دي بتريحني بصراحه. كان عندي واحد صاحبي من ايام المدرسه، وهو للاسف دكتور نفسي ما شاء الله. فمره قاعد معاه بقول له يا اخي انا بفكر اروح لدكتور نفسي، الواحد نفسيته تعبانه اليومين دول وبتاع. فلقيته بيقول لي طب وانت عايز تروح ليه؟
قلت له اصل انا بعاني من كذا كذا. قال لي يا استاذ انت مشخص نفسك. ايوه صحيح. خلاص وانت فعليا يعني انت صحيح. قال لي انت السيلف اويرنس او ان انت يبقى عندك ادراك ان انت عندك مشكله. صحيح. قال لي فعليا انا كده. قال لي انت بتبقى محتاج دكتور عشان هو يقول لك اذا كان عندك او لا. صحيح. لكن انت اوريدي لما بتبقى عارف ان عندك مشكله وبتبقى عايز تشتغل على حلها. صحيح. قال لي انت كل اللي انت محتاجه تقعد تتكلم مع واحد صاحبك. ايوه صح بس كده فضفض. قال لي انت اللي زيك بالعكس لما بيجي الدكتور حاجه من الاثنين، يا الدكتور هياكل على قفاك عيش. ايوه صح. يقعد يسمعك بقى 60 ويقعد سيشن يسمعك زي ما انت عايز، يا اما لا انت وناس كتير عشان كده مثلا بيبقى ان هو يعرف يقيم ذاته كشخصيه. صحيح. ده جزء من التطوير الذاتي طبعا. وان هو طبعاً. يلاقي حد ياخد بايده. يعني انت طبعاً. مثلا حد طبعاً. مثلا زي حالاتك كده وائل مثلا، انت درست السايكولوجي صحيح. وبتشتغل في التطوير. صح. انا اعتقد وده انا عارف سمعتها حتى من الناس لما بيجوا لك ويسالك صح. انت بتقول له لا اشتغل على نفسك في 1 2 صحيح. 3 4. ده حقيقي. طور من نفسك في الحته الفلانيه. ده حقيقي. ده حقيقي. لان انا ببص للموضوع، انت اكيد حتى الناس اللي بتتفرج هتلاقيني انا عامل ميكس اللي هو حته السايكولوجي وعلم النفس ده، هتلاقيها داخله في كلامي. حته الريدنس والتجهيز والناس والقابليه وهم بيستوعبوا ازاي والسلوكيات اللي قلنا ده كله. زي ما قلت لك في الاول خالص لما اتكلمنا في الاول النهارده، حته ايه ان علم النفس ده داخل في كل حاجه، داخل في كل حاجه، داخل معاك في كل اللي احنا اتكلمنا فيه، لانك بتتعامل مع بشر. كل اللي احنا بنتكلم فيه ده علم نفس 100%. فهو مهم جدا الناس تفهمه. ما بقولكش تبقى انت خبير او تعمل دكتوراه او تبقى، بس اقروا في علم النفس السلوكي بالذات، المعرفي بالذات، الحاجات اللي فيها تطور للبني ادم والماتيوريتي النضج زي ما قلت كده بالظبط. دول حاجات مهمه جدا في علم النفس تبص لها من غير ما تكون عايز تعمل فيها درجه علميه. ايوه بالظبط. افهم بس، اقرا بشكل بسيط، حتى خش على النت دور لك اقرا شويه حاجات، صدقني هتخلي وعيك وادراكك لذاتك هتعلى جدا. دي اول حاجه بصراحه. تاني حاجه للاخر، فهتلاقيك انت بقيت واحد تاني خالص. بس فدي عشان كده معلش انا بحب اعمل نفسي شويه. لا بالعكس، لا على فكره انا لا اراديا قريت في الكلام من ده لما بعد ما اشتغلت في المبيعات، لان لقيت ان هي كان اخدنا كورس من الكورس، يعني التدريب من التدريبات. صحيح. كان على حته ازاي تقيم المواقف، وده انت كده انت بتعدي عليه كبياع طبعا، كمهندس طبعا، ككذا كحتى بتاع غيار. لما انت بتخش بيبقى مطلوب منك تقيم الموقف. صحيح. في اول 2 3 بس تقيم الشخص، تقيم لو انت داخل شركه. صح. محتاج تقيم حاجات كتيره جدا طبعا، وده ما ينفعش تعمله من غير ما تفهم طبعا ازاي انت نفسك تقيم ده طبعا، تقيم الاشخاص زي ما انت قلت عليها بالظبط. لا وده من جزء الحاجات اللي احنا بندربها للناس، ان هو ازاي يقدر يفهم العميل من طريقه كلامه ومن اسلوبه، من اللي بيقوله الكلام نفسه وقالها ازاي. يعني مش بس الايه، ازاي كمان قال ايه وازاي. دول مهمين جدا، يحللوا لك الشخصيه بناء عليها. وبعدين حتى في مقوله لطيفه كده، طيب لما انا اعرف العميل اللي قدامي انا بقى هستفاد ايه؟ هتتكلم بنفس الطريقه اللي هو بيعملها. عشان كده بيقول لك حتى when people are like each other they like each other. لما يكون الناس شبه بعضيها بيحبوا بعض. انت فاهم قصدي ايه؟ فبيحس يقول لك يا اخي انا مرتاح لك، ما اعرفش ليه. ده بقى احنا بنعمله، لان هو بكل بساطه انت اكنك بتشكل نفسك عليه، تمام، من غير ما يحس انك بتقلده. لان في ناس تقول لك يعني اقلده، لا هو مش تقليد. هو الراجل ده مثلا محلل بيحب تفاصيل، فانا هقول لك تفاصيل. وبتحاول تشوف المواضيع المشتركه، ما هي دي اللي هي تبقى انت مرتاح في الكلام فيها وهو كمان يحب يتكلم فيها. ما هي ده مش تقليد، ده بالعكس، ده بناء العلاقه. هو شخص مثلا عايز تفاصيل هتقول له تفاصيل، شخص مش عايز تفاصيل عايز الصوره الكبيره هتقول له الصوره الكبيره. يبقى انا هنا لما بشكل طريقتي، عشان كده دايما تلاقيني بقول للناس لو لقيت نفسك قابلت 10 عملاء ورا بعض بتكلمهم بنفس الطريقه، يبقى انت عندك حاجه غلط، لان مفيش 10 عملاء زي بعض، استحاله. بس فلازم كل واحد منهم الاقيك بتتكلم حاجه مختلفه. اللي بتقوله هو بس بتقوله ازاي هيختلف على 10 اللي قدامك دول، وده النجاح. صحيح. بس نيجي بقى للنقطه اللي هي مهمه جدا. ايوه. لان هو في 3 مهمين جدا في الدايره دي. ايوه. اول واحد فيهم هي الشركه اللي انت بتشتغل فيها طبعا، زي ما احنا اتكلمنا. صحيح. تاني جزء فيها هو الاشخاص نفسها اللي هي بتتدرب او الموظفين. طبيعي. وتالت عايز اقول تالت قسم هو الزبون نفسه. طبعا. الموضوع ده قصه. لان انا بشوف ان هي فعليا اهم واحد في الدايره دي كلها هو الزبون طبعا، لان هو اللي حواليه بتدور كل الشغلانه دي. صحيح. سواء شركات او اشخاص او يعني الدايره كلها. أيوة. فلو جينا نقول اهميه التدريب والتطوير وحتى التعيين بالنسبه للزبون اصلا، صحيح. انا ليه اصلا واخد الزاويه دي؟ لان الزبون ما بيبقاش شايف قدامه طبعا اهميه الناس اللي هو بيتعامل معاهم دول وايه المؤثرات. صحيح. اللي هو فعليا بيشوفها مثلا كخدمه افضل. صحيح. كثقه. صحيح.
انت النهارده ايه اهميه بقى الاداره دي؟ خد لنا كده الثلاثه دول. صحيح. ابتدي من الحته اللي انت عايز تبتديها. لا بص، هو بس- هنبدا بالاسهل للاصعب زي ما احنا قلنا. بالظبط، انا عشان كده انا جبت الزبون في الاخر، لا. لان فعليا هو اصعبهم. ما هو اصعبهم. انت عايز توصل للمعادله دي. ما هو طبيعي، لان هو لو قلنا الشركات في الاول زي ما انت قلت، ده الموضوع بيبقى سهل. اهم حاجه عندك ان انت ايه، تفصل المعلومات زي ما احنا قلنا في الاول. لو تفتكر لما جاك معلومات مثلا من شركه معينه، دي بتبقى جايه للعام، خدها انت طبقها على السوق عندك، وخدها طبقها على اللي انت جايبه عشان تبقى الموضوع يتطابق اللي انت بتعمله. ده اول حاجه. فده سهل، بتشوف الدايركشن، الاتجاه بتاع شركتك وبتاع العلامه دي بتاع الشركه الثانيه، بتحاول تجمعهم مع بعضهم، تعمل الالاينمنت زي ما احنا بنقول، وبعد كده بتعمل الكاستمايزيشن او التفصيله اللي هي تناسب الايه، السوق اللي انت فيه والايه والناس اللي حواليك. ده كده اول حاجه. الناس اتكلمنا عليهم، قلنا السلوكيات وعندنا التقنيه وعندنا الايه، الكومن، صح؟ بنجهزهم بناء على كده، وبنربطه برضه بالشركات على حسب هو شغال في تويوتا، في لكسس، بتاع، بناخد له شويه حاجات زياده شويه. الثالث العميل ده بقى، وده الموضوع كبير زي ما انت قلت كده بالظبط. عشان كده في توبيك كامل زي ما قلت لك انا كنت بدرس، ومن ضمن الحاجات اللي كنت بدرسها اللي كنت بحبها جدا جدا هي الكونسيومر بيهيفير او السلوك المستهلك. جدا، ده مهم دي جدا. ماده كبيره جدا، دي ماده كبيره جدا لحد النهارده، وطول عمرها وهتفضل طول عمرها ماده اساسيه. خلي بالك، يعني انت لو رايح تعمل مثلا ماستر ديجري مثلا، اي حاجه فيها في البيزنس، ايا كان التخصص بتاعك، هتلاقي في الكور لازم كونسيومر بيهيفير، لانك في الاخر حتى لو واخد فاينانس، حاجه ماليه، صح ولا غلط، هتلاقيك لازم تدرس المستهلك. انا بضحك لان الناس ما بتقدرش دماغها تربط ان علم النفس طبيعي. مربوط بازاي ادرس ده، طبعا. مربوط حتى بشغل ناس في السياسه. طبعا. ازاي طبعا. لما باجي اللي هو كونسيومر بيهيفير، طبعا. اللي هو السلوك طبعا. بتاع الزباين او المتلقي. صح، ما هو ده السلوك المتلقي ده بيشتغل على كل حاجه بما فيها السياسه. طبعا 100%. يعني بس الناس ما بتبقاش رابطه بدماغها الموضوع رايح ان هو علم فعلا. طبعا علم كبير جدا، وبعدين ممكن تطبقه في حياتك حتى الشخصيه. انت لو بتبيع فكره لاولادك، فاولادك هم العملاء، فاهم قصدي ايه؟ فهي نفس الفكره، هي متطبقه في كل حته لو انت فهمت سلوكياتهم. انا ليه اتميزت فيها، وده حصل، وحتى خدت شهاده كمان في الموضوع دوت من الجامعه اللي كنت بدرس فيها في مصر، ان انا كنت الشامبيون بيسموها. لو يعني ايه الشامبيون؟ يعني انا اللي بدرسه في كل الفروع، مفيش غيري، فاهم قصدي؟ فكان الموضوع متعب بالنسبه لي، بس انا كنت مبسوط. انت فاهم ليه؟ لان الماده دي كان دايما قبل ما انا ادرسها كانت الناس ما بتحبهاش، وكانت صعبه، وكانوا بيسقطوا فيها كتير، واللي كان بينجح كان بيجيب سي، اللي هو يعني انت مقبول، خلينا نمشيها بالحال هي كده. الشامبيون يعني زي اللي هو البطل اللي هو اللي موجود يعني. هو ده وده حصل مش بس، اكيد كان ليا سبب بعد ربنا سبحانه وتعالى، ولكن بسبب تقييم الناس. الطلبه بتقيم، وبعدين بداوا يحسوا ان في ايه، الناس عايزه تحضر مع مين، مع وائل. فوائل ده بيعمل حاجه، وفعلا بدا يبعت لي زيارات من الاداره عندنا ان هم يحضروا، مش لتقييم وائل، عشان يعرفوا ايه السر ورا ان الناس مبسوطه، وبدا يشوفوا الدرجات تعلى، فاهم ازاي؟ ففي نجاح. فلاقوا فعلا التبسيط، لان الكونسيومر بيهيفير اي حد يخش كده اونلاين يدور، حتى الراجل الجورو المشهور بتاعه اسمه سولومون، تمام؟ الراجل ده لو دخلت على المنهج بتاعه، شوف بس المنهج هتلاقيه عباره عن ايه، علم نفس. التوبكس اكزاكتلي علم النفس، مفيش اختلاف، فاهمني؟ ودي مثل الموضوع. فده بقى الكور. لو ما كانش المستهلك زي ما احنا اتكلمنا كده، اللي هو النقطه الثالثه عندك، مهم، ما كانش تعمل له ماده لوحده. انت فاهم قصدي ايه؟ فدي النقطه اللي خلي، مفيش ماده للشركه، مفيش حاجه اسمها كده، للموظف مفيش، لكن في للعميل، هو اهمهم. تمام؟ تدرسه بقى كويس، هدي لك 3 شهور تدرسه. طب انا خدت الموضوع ده من 5 سنين، لا ده بعيد خالص، لان انت 5 سنين مثلا قبل كورونا غير بعد كورونا. هل سلوك المستهلك ذا سيم؟ استحاله. احتياجاته هي استحاله، صح؟ فبيفضل يتغير. طيب هتيجي تقول لي في الاندستري بقى، في العربيات ده كل يوم. احنا النهارده شفنا ايه الموضوع. انا اسالك سؤال دلوقتي، زمان، وزمان ده على فكره ما كانش مش هقول لك 10 سنين، ده يمكن من 2 3 مش هقول يعني مش بعيد قوي، لما كنا نتكلم على العربيات الصينيه كان دايما يقول لك العربيات الصينيه لا كواليتي وديورابيلتي ما فيش، صح، ومش هتقعد معاك والكلام ده. النهارده لا، منافس شرس بكواليتي، باداء، باستحمال، وبتشوفها عندنا مثلا في الامارات في اجواء الحر والكلام ده كله، عايشه العربيات ما شاء الله. بعض البراندات عايشين ما شاء الله رب العالمين بال5 سنين ولا في اي مشكله. والدرجه الدليل على كده ان حتى بيدوا ضمان دلوقتي، وصل في براندات بتدي ضمان 1,000,000 كيلو. دي بص هي كانت موجوده في النقل، بس فاهم؟ ما كانتش موجوده في العربيات الباسنجر. بالظبط. ده رقم يخض، بس هو عارف هو بيعمل ايه. فعشان كده بقول لك ده لوحده غير. يبقى هنا الاندستري الاوتوموتيف الصعوبه اللي فيه انه بيتغير بسرعه قوي، فيري دايناميك زي ما بنقول. تاني حاجه السوق نفسه بيتغير. تالت حاجه احتياجات العملاء نفسها بتتغير.
زمان كان عايز العربيه يقول لك انا عايز بس ايه وسيله مواصلات تنقلني من هنا لهنا. دلوقتي لا، عايز العربيه تسوق نفسها لوحدها، سيلف درايف ومش عارف ايه والدنيا ونافيجيشن وهيد اب ديسبلاي، صح؟ كل التكنولوجي اللي عايزها دي رهيبه. طيب هو ايه اللي غير العميل؟ التكنولوجي، صح؟ هو قاعد في بيته بيقرا والشات جي بي تي بقى والكوبايلوت والحاجات دي كلها، وهو قاعد قارن لي، يجيب له مقارنه رهيبه، تمام؟ فيبتدي يتعلم. فالعميل النهارده بقى مثقف جدا. ده حقيقي. فلازم احنا بقى عشان نرجع للنقطه اللي انت قلتها، البياع اللي بيقابله ده لازم يبقى اعلى منه. ما ينفعش يبقى العميل عارف اكتر منك، دي مصيبه. فلازم انت، هو جاي لك عشان انت تعلمه مش هو اللي يعلمك. فده بيخلي دلوقتي علينا ان احنا بدانا، مش احنا بس، كمان الناس اللي هي فاهمه دوت، والمكاتب الاقليميه طبعا بقى يكثفوا جدا في حته العلم. ليه؟ ويعملوا ريفريشرز. وعلى فكره بدات كمان يخلوا الكريتيريا بتاعت السكسس نفسها، او ان انت تنجح وتبقى معتمد ان انت تبيع العربيه ديت، تمام؟ كان زمان بتوصل 60 70%، النهارده 80 و90% نسبه النجاح. اللي هو يعني تعمل ايه؟ لو انت امتحانك 10 اسئله، 9 اسئله لازم يبقوا صح، ده كده 90%. لو 8 انت ساقط، يتعمل لك ري سيرتيفيكيشن ومش مسموح لك تبيع العربيه. كان زمان 6 ينجحوك، فاهم؟ دلوقتي بقت 9 من 10 ينجحوك، تخيل. فهنا ليه الصعوبه؟ لان هم ادركوا ان العميل بقى عارف كويس جدا. فالعلم هنا بيتطور وبيتشكل بناء عليه، لان هو بقى مثقف قوي، بقى متغير، الاحتياج اتغير، السوق اتغير، والاندستري دايناميك. فلازم انت ما تبقاش كسلان اللي في الحته بتاعتنا دي. لازم تتخيل هم بيتعلموا بسرعه، السوق نفسه دايناميك، وانت الشخص اللي بيتعلم، فلازم تبقى سابق الاثنين دول. فده بيتطلب منك انت بقى شخصيا تتعلم وتدرس وتذاكر وتطور من نفسك عشان تعرف تطورهم. بص يا وائل، هي النقطة دي مهمة جدا، وللأسف الكثير من الوكلاء صحيح. وحتى المصنعين انتبهوا لها متأخر. صحيح. يعني هو بدأوا مظبوط. ينتبهوا ليها من آخر 10 سنين مثلا. مظبوط مظبوط. أنا واحد من الناس شفت حصلت كوارث في بلاد معينة، طبيعي. في مبيعات في موديلات عربيات معينة، مم. مش راضي أسمي يعني، فاهم. كانت بسبب إن البياعين باعوا المواصفة دي أو العربية دي غلط. دي مصيبه. فتيس طبعا. اتباع على إن هو فتيس أوتوماتيك طبيعي. وهو مش أوتوماتيك. طب اتفضل. فالنهارده الوكيل بقى مضطر، او المصنع مضطر، ان هو يقعد يقول والله احنا هنحاول نصلح العربيه، بس هو فعليا العيب مش في العربيه، مش عربيه، العيب في البياع اللي باعها صحيح. اصلا على انها اوتوماتيك. صحيح. هي كلام مش مظبوط. اوتوماتيك. كلام مظبوط. البيع على ان هو الوكيل ساعتها اداها للموزع، فالموزع اصلا ما باعهاش صح. صحيح. فهي حته التدريب والتطوير. عشان كده لما انت بتتكلم عن النقطه دي، انا والله دماغي شغاله وقاعد اقول لا اله الا الله. صحيح. انا شفت كوارث بسبب القصص دي. صحيح. المشكله ان الزبون في الاخر بقى لما بيجي يقعد يتكلم على مشاكل السوق او مشاكل حتى البراند ده او الماركه او حتى الموديل ده، صحيح، ما بيبقاش في دماغه ان هو عايز يعرف اصل المشكله فين. لا بتلاقي قاعد بس يكلمك ايه ده الماركه دي واقعه، ما تجيبش الموديلات من سنه كذا لسنه كذا. عمي هي ما فيهاش مشكله، هي انت لازم تبقى عارف بس لما تشتري المواصفه دي انت تتعامل معاها ازاي. دي اهم حاجه. وهي دي النقطه اللي انا كنت لسه بتكلم فيها في اجتماع لسه الاسبوع اللي فات ده على طول. كنت بنتكلم فيه ان احنا مش بنعلم الناس السبيكس بس بتعمل ايه، ولكن اتعلم اكتر بتشغلها ازاي وتبيعها لمين. طبعا. فلازم يقعد جوه العربيه. يعني انا بسال اسئله مثلا، هل البياعين كلهم ساقوا العربيه؟ فلقيت ان معظمهم لا. طب هو هيبيع ازاي؟ هيبيع ازاي؟ هيبقى عنده الصدق ازاي؟ يعني لما تقول له عربيتي يقول لك انت سوقتها، لا انت بتقنعني بايه؟ طب اقعد جوه العربيه وريني الاوبشن ده بيتعمل ازاي، طب الزرار ده بيعمل ايه؟ قلت لهم ده لازم يتعمل بشكل دوري، اختبارات. تروح كده على طول تقعد جوه العربيه تنادي بياع لو عايز اطفي كذا اطفيها ازاي. والايام دي طبعا العربيات مليانه زراير، تكنولوجي مش طبيعيه بصراحه، فاهم؟ فاللي هو قول لي ده بيتعمل ازاي، طب ده بيشتغل ازاي، طب لو حصل كذا ادوس على ايه، طب اعمل ايه، وتشوف الرد. لازم يبقوا جاهزين لان العميل هيسال في الاخر، فدي مهمه. والا انا هقول لك على مثل تاني. لما انا اشتغلت في الفطيم زمان في 2003، فكان عندنا اياميها الهاي ايس والهاي لوكس وبتاع، فكانوا بيدونا التدريب بنطلع نسوق العربيات دي ونسوق عربيات موجوده ثانيه في السوق، ماركات ثانيه. صحيح. انا ما انساش انا بعت العربيه الكوستر اللي هي الكبيره. اخدناها سوقتها، ركبتها وركبت عربيات المنافسين بامانه، لان انا اتعلمت ان لما باجي اقعد على الكرسي بتاع السواق طبعا القعده طبعا مختلفه عن المنافس طبعا. فلما بيجي لي الشركات كانت بيجي مثلا يقول لي لا اصل العربيه بتاعتكم مثلا اغلى 20%، لازم اقول له حضرتك شفت الكرسي بتاع السواق لما انت يعني انت مخ. عايز تموت الراجل ولا انت عايز تعمل معاه ده مسافر عليه ده يعني بالظبط، وبيسافر ايه وساعات بيسافر بلاد. طبعا. فهي الفكره ان انت ازاي زي ما انت قلت كده بالظبط تشتغل على الثلاث
الثلاثه ستيك هولدرز او 100%. الثلاثه اللي هم اللي في الدايره او في السايكل بتاعتنا، وده المظبوط. اللي هو الشركات والناس الموظفين، وازاي ده يسمع عند الزبون، صحيح. والزبون يتوقع ايه من الاداره دي. طبيعي وده يطلب منك ان انت على طول تعمل ايه بقى، الكونتينوس امبروفمنت اللي احنا بنقول عليه. طيب. فيدباك. انت اتكلمت في النقطه اللي فاتت على حته الاي اي وده ان هو جزء كمان حتى في تطوير المهارات. صحيح. انت شايف كمستقبل في الاداره اللي ليها علاقه بالتطوير والتدريب وبتاع، ايه اللي انت شايفه في المستقبل التشالنجز او الحاجات اللي الناس هتشوفها ما هياش موجوده حاليا؟ بص، زي ما بقول لك كده، هي الدنيا محتاجه ان حد يفضل دايما متطور. في ناس على فكره بتفتكر تقول لك الله، طب ما الاي اي ده بقى هياخد بقى مكاننا والكلام ده كله. بس ممكن اقعد ادي لك امثله فاهم. كتير، ممكن ادي لك العربات الكهرباء، ممكن ادي لك الديجيتال سيلز، ممكن ادي لك الحاجات دي، بس وبيتعمل انا فعلاً. حابب اسمع منك انت. بس هتيجي في الاخر برضه هتلاقي برضه لازم الفيزيكال انتراكشن. زي احنا مثلا هقول لك ابسط مثال، ايام الكوفيد مثلا الكلام ده كله، كل حاجه اتنقلت اونلاين وفيرتشوال والكلام ده كله. ما تقوليش الناس كانت مبسوطه، ما كانتش مبسوطه، ولكن عشان طول الموضوع فخلق عاده جديده، صح؟ بعد ما خلص الموضوع وقدرنا ان احنا ننزل تاني وكل حاجه بقت تمام، لقيت الناس برضو فضلت مستمريه على موضوع الفيرتشوال ميتنجز والكلام ده كله على طول، لان بس بقت انا عادة. واحد من الناس اللي بحب الصراحه التدريب العملي. طبعا ما ده عشان كده بقول لك، الناس اللي اتعودت خلاص بقت في الكومفورت زون، خلاص اقول لك انا اغير، لا اروح واسوق، لا احنا خلاص من الاونلاين نخلص الموضوع ده. لكن لا، للاسف المقابله الفيس تو فيس 100% مور بنفيشال، بالذات في بناء العلاقات. تمام. وعشان كده انا حتى من بعد ما حصل الموضوع بقى اوكي انك تنزل، بقيت ان انا كل الميتنجز بتاعتي ارجع تاني اعملها ان شاء الله، حتى لو وهسافر واروح لازم اعمل ده. لو حاجه طبعا بسيطه بنعملها اونلاين بنعملها اونلاين، لكن لو حاجه بتطلب منك انك تقعد وتتكلم مع الناس، محتاج ان انت تعمل تفاعل ده من الوقت للتاني. فالناس المفروض ما تبقاش قلقانه من التطوير ده، لانه عمره ما هيغطي على احتياج البشر. احتياجك انت كبني ادم لازم يكون موجود، لكن الخطر فين بقى؟ ان انت ما تطورش نفسك عشان مش عايز تغيير زي ما احنا قلنا في الاول، ولازم تبقى جاهز ان انت لاي تغيير انا ابقى عارفه. وده اللي حصل لشركات كبيره، تمام، وناس كتيره، اللي هو ساعه الكوفيد في ناس تاقلمت على الوضع الجديد ونجحت واستمرت ولسه موجوده، في ناس لا اختفوا. تمام. شركات اختفت وبني ادمين مشيوا. فاهم ازاي؟ من الشركات، لان الشركات قالت له ده النظام اللي جاي الجديد لازم نعمل لا انا مش هينفع، المدارس القديمه بتقول ما فيش اونلاين لازم كذا، خلاص باي باي. وعلى فكره الناس كتير موظفين قعدت تلوم الشركات او تلوم الزمن على الموضوع، وهو الموضوع مش كده. صح. وده هياخدنا للنقطه اللي هي يعني هي ملمسه في النقطه دي، وهي النقطه الاخيره بتاعتنا اللي هي النصايح. بس عايزين ندي النصايح من ناحيه السستينابيليتي او الاستمراريه في التعلم والتطوير. طبعا. وازاي لما اجي اتكلم بقى على ده من ناحيه الثلاث زوايا اللي احنا اتكلمنا عليهم، اللي هو الشركه والموظف والزبون. صحيح. بص، هنحط مبدا الاول كده، هنرجع له المثال اللذيذ اللي احنا قلناه من شويه بتاع السوفت وير بتاع ايه، بتاع الايفون مثلا. زي ما احنا قلنا بينزل النسخه، بعد شويه بينزل تطوير، بعد شويه بينزل تطوير، بعد شويه بينزل تطوير. كل تطوير بينزل بيعتبروه الستاندرد الجديد. صح كده؟ فبالتالي انت نفس الموضوع، انت شفت احتياج جديده في تريننج، روح احضره لان ده الستاندرد الجديد، خده وبعدين ده الستاندرد الجديد بتاعك. تمام. يبقى القديم بتاعك ده بقى قديم ما تستخدموش تاني، تشتغل على الجديد. طبيعي جدا لما تعمل حاجه جديده هتحس ان انت مش مرتاح، ده طبيعي جدا، تعود عليه هيبقى الستاندرد الجديد بتاعك. بعد شويه يروح جاي لك ستاندرد جديد تاني. ما تبقاش بقى في ناس بتفقد يقول لك لسه واخدين، يجوا بعد كده يغيروا. ما هو طبيعي، ده حاجه كويسه ان هم اهتموا يقولوا لك الجديد ايه. فلو احنا خدنا الشق بتاع الموظف لازم يبقى عنده القابليه ان هو يستمر ويحضر، ما يتكاسلش او يقول لك لا انا اتعلم من السوق. فاهمني ازاي؟ تعليم السوق بيجيب نتيجه كويسه بس بيتاخر، بس برافو عليك، بس بيبقى متاخر. لكن التعليم بتاع التريننج هيوفر لك وقت كتير جدا اسرع. تمام. ده رقم واحد. الشركات لازم بقى تبتدي هي اللي توجد ده. فده النقطه الثانيه بقى، الشركات هي اللي لازم تدعم التعليم والتطوير، تحط بارت من الكي بي ايز مثلا او تقييم الموظف. تمام. تحط بارت من المديرين، ان انت كمدير موظفين تحتينك الناس دي بتحضر ولا لا، بتتطور ولا لا. اللي ما بيحضرش هو المدير يكافئ ويقول لا على حسب الناس دي بتحضر ولا لا. اللي هو ازاي اقيس النجاح والنقط اللي هو اللي يقدر المستهدف منه. وده في الريبورت فعلا بيروح للمديرين، احنا كان عندنا تريننجز كذا، الناس دي ما حضرتش، فهو اللي يتجازى المدير. فلازم المدير، لان المدير كان على فكره دوره كبير جدا ان هو بيخلي الموظف يا يقعد يا يروح. صحيح. فدي مهمه جدا. فالشركه نفسها برضو لازم توجد، تمام، ان انت يبقى عندك مثلا قسم كامل مسؤول عن تطوير الموظفين، ما يبقاش الاعتماد بس على شركات خارجيه. تمام.
طبعا من ضمن مميزاته يعني ان انت لما عندك جوه الشركه ان هاوس الموضوع ده جوه الشركه، الاستمراريه السستينابيلتي زي ما انت قلت بالظبط. وعلى فكره هو بيقلل جدا في المصاريف بطريقه هيستيريه. انت لما تروح لكونسلتنت وتاخد انت عارف طبعا الكلام دوت، فاهم، بيبقى تكلفته كبيره جدا، تمام. فدي بتبقى نقطه كبيره. لكن انا لو عندي جوه عشان اوصل لنفس مرحله الاستمراريه ويبقى موجود على طول وفاهم البيزنس وبيتكلم ذا سيم لانجويج، ده هيكلفني كتير جدا لو انا عملت له اوت سورس بره، فاهم قصدي ايه؟ ده حقيقي. فانا ممكن اصرف على واحد غالي، تمام، ثمنه غالي، هتلاقيه في الاخر برضه مع اللونج تيرم هو ارخص لك واداك نتيجيه فعاليه احسن لان هو موجود وقاعد جوه. انت فاهم قصدي ايه؟ فده مهم جدا. ثالث حاجه بالنسبه للعميل بقى، العميل احنا مش هنقدر نقول له هو يعمل ايه، صح ولا غلط؟ احنا لازم نفهمه، لازم نبتدي نشوفه بيفكر ازاي، نبتدي نعرف الدماغ ماشيه ازاي. يبقى جميل جدا برضه. خلي بالك العميل دوت بيقابلك وبيقابل غيرك، فانت انزل من الوقت للتاني، روح المعارض التانية مثلا، روح المنافسين، شوفهم بيتكلموا ازاي، مثل لكنك عميل يا سيدي، مش مشكله، شوف بيقابلوك ازاي وخد افكار. ايه المشكله؟ خد افكار وقيس جودتك. يعني لو لقيت نفسك ايه ده ازاي بيعملوا حاجه زي كده، يبقى انت كويس، شاطر، يبقى انت ما بتعملش ده صح، يبقى انت عرفت دلوقتي قيمه اللي انت اتعلمته، خلاك تعرف ان انت احسن منهم في الحته دي. وفي لقيت حته تانية هم احسن منك، اتعلم، خد، صور، وارجع للاداره اتكلم. ايام لما انا كنت مدير وبعديها قعدت اعلم الناس برضو، لما بقيت ادرس في المواضيع ديت، بقيت اقول للمديرين اعمل الموضوع ده كل اسبوع. طلع واحد من البياعين اللي عندك كل اسبوع يطلع يلف لفه ويرجع في الاجتماع يشرح لنا ايه اللي حصل، صح؟ ومش بس كده، ويقول اقتراحاته. هو ده بقى اقتراحاته، اتعلمت ايه، هنعمل ايه، هنطبق ايه، هنغير ايه، وبعدين ناخدها كاكشن بلان. الاسبوع اللي بعديه واحد تاني يروح يعمل اللفه بتاعته، يرجع يقول نتعلم ايه ونطبق ايه والكلام ده كله. هتلاقيك انت على طول بقيت سابق، تمام. وفي نفس الوقت العميل هتلاقيه مبسوط لان هو شاف ان انت احسنهم، لان هو هيلف اللفه اللي حواليك دي انت اوريدي عملتها قبليه ودرستها، وانا قدمت لك حاجه احسن بس. والله وائل يعني القعده احنا لو قعدنا نتكلم في القصص دي لانها بصراحه ممتعه جدا جدا. حابب بس اشكرك بجد على ربنا يبارك لك. انا بشكرك. اول حلقه في السلسله بتاعتنا دي ان شاء الله يا رب، بس الناس تبقى مبسوطه بس. لا يعني انا متاكد ان فعلا معلومات فعلا قيمه جدا جدا. وانا بالنسبه لي دايما بشوف ان هي افاده الناس، صحيح، وان احنا نديهم المعلومه المفيده هي اهم حاجه. يعني انت فعليا لما يعني ربنا رب يكتبها في ميزان حسناتنا زي ما احنا بنقول، هي ان احنا يبقى عندنا المقدره ان نسيب معلومه مفيده للناس. صحيح دي اهم حاجه. حابب اشكرك يا وائل بجد. انا بشكرك، ربنا يخليك. الله يخليك، شكرا.